بارطاجيو لنا la vidéo، partagez. دولة. بارطاجيو لنا la vidéo. راني مش حاب نافونسي، يعني خايف نروح ال réseau ويتكوبا ال live. المهم الى تكوبا ال live راكم تلقاو كالعادة les vidéos في ال profil تاعي وثاني في la chaîne YouTube تاعي le même nom سفيان كينغ. جماعة الجزيرة مباشر ولا راكم تديو ال live ديالي وموا كتبوا الاسم ولا بك خويا رؤوف. واش من جهة راك يا خو ولاك بعيد؟ شوفوا قولوا لنا اذا نقص الغاشي par rapport بكري ولا لا. بارطاجيو لنا ال live l'équipe، partagez يا اخي باطل. هكذا خويا رؤوف راكم في خنشلة. المهم حرك وخلاص. واش داكم الخنشلة بحر؟ ما فيهاش البحر، واش داكم الخنشلة؟ صراحة عيدكم d'avance، كل عام وانتم بخير. نفكركم كالعاده، واذا تكوبا live راح تلقاو من بعد les vidéos نطلعهم في ال profil تاعي سفيان كينغ، وثاني في la chaîne YouTube سفيان كينغ ال même nom. ماذا بكم كثروا لنا les abonnés في la chaîne، قريب تلحق 500. ادخل يوتيوب في la recherche اكتب سفيان كينغ تخرج لك la chaîne تاعي، راني داير شغليه فيها زوج نجوم على الهلال. Bon دناو شوية باش نسمعوا مليح، ولا تكوبا تكون تلقاو les vidéos. بارطاجيو ال live l'équipe. خويا رؤوف ما عندنا تبان ناقصه parce que سخانه بزاف، تعرف هذه الذروة تاع السخانه. لا اله الا الله. تسمى كاين بزاف اللي يجوا شوية retard، تسمى يخرج حتى جوية 3، 3:30 باش يخرج. بسم الله بسم الله ما راناش 20 بنادم. بسم الله بسم الله déjà la preuve كي ما تكوباش ال live معناتها ما كاش بزاف بزاف راهم يديروا live. سلطان الشعب غدا 9، سلطان الشعب خويا ياسين مرحبا بك. سلطان الشعب غدا 9، سلطان الشعب غدا 9. بارطاجيو لنا ال live l'équipe، بارطاجيو. سلطان الشعب غدا 9، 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 سلطان الشعب غدا 9. ال live، likez، partagez. داير abonné في la chaîne تاع يوتيوب يدخل يدير abonné. يدخل يوتيوب كتب سفيان كينغ، راني داير لوغو تاع يد وفيها هلال وزوج نجوم. قناة الجزيرة مباشرة، عندي live الجمعة هذه ثاني وموا ديروا الأسم صح؟ c'est سفيان كينغ. خويا نسيم كاش كباش. بارطاجيو لنا ال live، likez، partagez. لكم جماعه، اللي ما راهوش داير abonné في la chaîne YouTube تاعي يدخل يدير abonné، اللي راهو في البث المباشر. بارطاجيو لنا ال live l'équipe، بارطاجيو. Yeah. نذكركم جماعة اللي ما راهوش داير abonné في la chaîne YouTube تاعي سفيان كينغ، يدخل اللي راهو في ال live، les commentaires تاع ال live ولا في la description يلقى lien تاع la chaîne YouTube، يدخل يدير abonné. مليح، لازم نكوبي ال live، تلقاو les vidéos كامل في la chaîne تاعي سفيان كينغ. سلام.